أقول لها تحياتي رضا يا الطاهرة يا مهجتي والنور يا فالي، يوم غيرك ما يساوي عندي إبهامك، تعنيتي سهرتي لجل عيش وما علي قصور، وهديتيني حياتي من شبابك وأجمل أيامك، ولا زلتي تحثين السحاب وتمطرين البور، ودعواتك سجودي في الرحاب وقبة إسلامك. يا روضة من رياض الآخرة من قبل نفخ الصور، تسيرني توافيق الحياة بروعة الهامك، تهزين الجبال الشامخة يتساقط البلور، حنانك ذوب الصخر الكبير وطاح قدامك، تحملت الجبال ولا تهمك، واتعبك عصفور جناحينه تشيله في سماك وتحمل أحلامك. تحملت الجبال ولا تهمك، واتعبك عصفور جناحينه تشيله في سماك وتحمل أحلامك. هنا جنات عدن أشوفها والمحبنات الحور، عسى موتي اللي قصرت حياتي تحت أقدامك، وأنت من تنبأتي بمولد شاعر مشهور يداوي جرحك اللي قد نزف ويحس بلامك، وأنت من تنبأتي بمولد شاعر مشهور يداوي جرحك اللي قد نزف ويحس بلامك. يا يمه وانت أغلى ما خلق ربي ولا لي شور، يا ليت إن العمر يهدى وسوق العمر ليامك، أنا الشاعر لعينك وبشريبي وانتي الجمهور، وجودك كأنها الكون الوسيع في عين خدامك.